معتصم من بلجيك. اليوم نعملوا في دوره في بنزاي باش نسالوا الناس شنو رايهم في l'édition هذيا ونسالهم على بعض حاجات شخصية عليهم. نبداو. السلام عليكم. وعليكم السلام، السلامة. شكون معنا؟ انور التايتن. لا، معناها نحب نعرف شكون معنا في الحقيقه. ارمور التايتن. OK، معنا ارمر تايتن. اليوم باش نسالوه على l'édition الثانية نتاع l'édition السادسه. Bon، كي العادة معروفين ديما النهار الثاني يكون خير من الاول. Bon، فما quelques défauts صاروا في العام هذا، مش معناتها ما صاروش عملناه. Bon، شو نقول لك، انا كرايي كاليوم ولا كالبارحة حاسس البازاي عملناه خير. OK، شنو الحاجات اللي ما عجبوكش؟ اللي ما عجبونيش، فما حاجات كانوا عملناو المسهلين سهلين، مش قصدي كان باش تعمل كوسبلاي كحاجة تاخذ راحتك أكثر، تبدا هنا باش تدخل البلاصة strict الحكاية. هنا تو ولا فما برشا معناتها تولي strict أكثر. Exemple، مثال، انا تو باش ندخل نبدل دبشي في التواليت تصير سكره، يقول لك تدخل نقصوا لك البيي الوحدة نتاعك، تولي ما عادش تنجم ترجع تدخل مرة اخرى. ولاو يركزوا على الكوسبلاي من الاخر. فما عباد تقلقت لا اكثر لا اقل، اما بنزاي سنة اخي بنعملو من الاخر. ولحظة لحظة دقيقه، اهم حاجة انا عطيت راي، بيساش تصور. اهم حاجة انا عطيت راي، البنزاي ما نكرهوش، يعجبني ونجي وكل، ما تقولوش هذايا قاعد ينبر ولا قاعد في حاجه، اما خدمتكم تاع قبل خير من العام هذا. باهي نزيد نشوفوا عباد اخرين. هاي. السلام عليكم. OK، تحكي بالتليفون. شكون يحب يحكي؟ السلام، نجم نحكيو معاك؟ OK، ليه. السلام عليكم، نجم نحكيو معاكم؟ السلام، احكيو معاه. ما تعرفش تحكي، message. نجم تعرفنا بروحك؟ اشرف خرديني. شنو الحاجات اللي عجبوك في البنزاي واللي ما عجبوكش؟ شنو الفرق من l'édition اللي فات كان حضرت لها وهذا؟ لا حضرتش الحقيقة اللي فات، واليوم اول نهار ندخل، البارح ما دخلتش يعني. باهي، اش قال لك؟ مازالت كي دخلت. OK، كيفو. OK، نزيدو نشوف. ايجا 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 نمشيو للعبي. السلام عليكم. اهلا. شنو احوالك؟ الحمد لله. ياس. لا. اكيد حضرت بنزاي قبل؟ لا. اول مرة؟ اول مره. شنو الحاجة الباهيه وشنو الحاجة الخايبة؟ الباهي البرود، خايبة اللي الماكلة ما تلقاش كل شيء يعني، اما programme وكل شيء تحفون برجولية يعجب. ماكله. الماكلة ما نموتوا بالجوع. OK، انت كوسبلاي شنو الحاجات اللي عجبوك، شنو الحاجة ما عجبوك؟ ما عجبوني اللي عجبتني انه ال vestiaire يعني كل شيء محطوط وكل شيء، ما تخافش يعني على ال sac نتاعك، اما ما تلقاش انه يبدا تبدل في حوايجك ولا حاجه، تجيك اللي غاديك على ال staff وكل شيء تقول لك ايا c'est bon ازرب لي ازرب، يعني انت تلبس الكوسبلاي تكملوا البرا تلبس، والله كملت نلبس البرا يعني، وتلبس vestiaire تعدل التواليت تعمل ميك اب. ما عندكش كلمة اللي جات؟ نحبكم. OK، نكملوا نزيدوا نشوفوا، نهبطوا اللوطه ولا فوق؟ اجا خلينا نشوفوا. السلام عليكم. عاصمة. نحب نسألكم شنو الباهي في البنزاي وشنو الخايب، وكان حضرتوا l'édition قبل شنو اللي تبدل؟ Donc انا ما حضرتش l'édition قبل، هما حضروا. شنو تبدل من انت شنو الباهي والخايب؟ الحاجة الباهيه c'est que فما برشا des stands تحفونين، فما برشا حاجات جدد، معناها بالحق فما برشا des associations عرفوا بريحهم تعلمت اوريغامي. الحاجة الخايبة c'est que برشا ناس و j'ai l'impression اللي encombré برشا و l'espace relativement صغير خاطر على العباد الكل اللي فما. و sinon بحق les animations اللي فما في sur scène باهين، معناها par rapport برشا حاجات تاع قبل مشيت لهم، هذوما باهين برشا عجبوني. وكهو le seul point négatif c'est كيفاش معبي ياسر وياسر crowded البقايع الكل. العباد اللي جابوهم، l'espace ياسر بالنسبة للعباد اللي جابوهم الكل. والله هو événement انت لازم يعني تكون باهي وكل، فهمت؟ Donc كيما حكاو مع l'espace معناتها، اما quand même يقعد événement باهي نتلمدوا فيه وفرحه وكل. OK، نمشيو نشوفوا الناس اللي في stand، نطلعوا الناس اللي حبوا الانمي. السلام عليكم. نجم نسألوك طرف فصل؟ نسألوك طرف فصل. باهي، حضرت بنزاي قبل؟ لا، هذه اول مره. اول مره. باهي، شنو الباهي والخايب في البنزاي؟ والله ال animation تسمى باهية، ال cosplays تسميو باهيين، ça va هكاك هكاك، فما جو اما معبي اكثر من اللازم مرات، معناها ما عادش تنجمش تلقى فين تتحرك كل شيء، فهمت؟ اي، عندك. انا حسب ما شفت وسالت cosplayات قبل فما cosplayات متقلقين من ال vestiaire، انت ايش قولك؟ انا واحد من الناس ما جربتش vestiaire، جيت لابسها طول الحكاية خاطر ما شاركتش في ال tournoi، اما انا حكيت مع مولا البنساي كل شيء، قال لي فما vestiaire كل شيء، اما ما جربتش donc ما نعرفش. OK، merci. اطلع الفوق. السلام عليكم، نجم نسألكم أسئلة؟ شنو الباهي والخايب في البنزاي؟ وأكيد فيكم شكون حضر البنزاي قبل؟ هذا رابع مرة في البونزاي. ديما في ال organisation والحكاية نتاع التنظيم والواحد، البونزاي احسن واحد فيهم. بالنسبة للمشاكل، ما فماش برشا مشاكل، كون شي مشاكل من العباد اللي تجي، تفوريخ العباد يعني كاو، sinon كل شيء محلاه. انا كي سالت cosplayات قبيليك قالوا لي هم تقلقوا في ال vestiaire، انت ايش قولك؟ صحيح، ال vestiaire يتحل على الاخر، ندخلوا أربعة بالأربعة بالأربعة واقعد تستنى ال tour نتاعك، ما فماش المراية لا باش تقد لا حتى شيء، أما ال SOS cosplay باهي على الاخر السنة مش كيما قبل. انتم؟ السلام عليكم. نمشيو للتوانسة اللي يحبوا الانيم تو. شكون يحب يحكي؟ يجب. السلام عليكم. سامحني. انت حضرت بنزاي قبل؟ اي. باهي، شنو نسألك، شنو الفرق بين l'édition قبل و l'édition هذه؟ l'édition اللي قبل عطاونا espace اكبر. شنو الحاجات الباهيه اللي عجبتك والحاجات الخايبة اللي ما عجبتكش؟ اكيد السخانه. لا هي سخونة على ما درتش برشا donc ما نجمش نحكم. OK، تعطي كلمة للجيت؟ تعطي كلمة للجيت؟ لا لا. نمشيو لل papier craft. السلام عليكم، نجم نحكيو معاك؟ OK، باش نطيح الدنيا. السلام عليكم.